الله نستغلوا هذه الغنية، نستغلوها ما نسمعوهاش. يلا تا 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 تا. Yes كابتن ماجد، كابتن ماجد، الكابتن ماجد. شكون كيتفرج كابتن ماجد؟ كابتن ماجد تاع الجيل الذهبي. هذه الاغنية ولا هذه الشعرة انا نشوف في الاباء وفي الامهات راهم يديروا هكا. كانوا قاعد يتفرجوا. انا كنت نموت عليه كابتن ماجد. اذا لاعب فاز، طرق اثاره، ها تمريرات او تسديدات او اهداف للاصحاب. يلا 1 2 3 يلا بداو تكتبوا. يلا تمريرات، لاعب فاز، طرق اثاره، تمريرات، تسديدات او اهداف للاصحاب. هي هذا واش من الكلمة تكون؟ صاي كملتي؟ Très bien. ها فريق الاخضر، اوب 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 اوب. واجدين؟ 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 لا ماناش واجدين. انا الجمهور غادي نوجد لكم واحد les sandwichs. ودي واحد les sandwichs راهم واجدين. صحيح الا راكم واجدين باش نروحوا ناكلوهم. ها واجدين؟ واجدين. مالي. يلا نرفعوا اللوحات ونشوفوا مع بعض. ارفعي ارفعي. ها تمريرات، ما فهمتش انا كل يوم يجاوبوا كيف كيف، هادو يعرفوا كلش يا بالعمي. تمريرات تمريرات تمريرات. يلا نستمعوا الاغنية. وانا كي غادي ندير دروك هاو التعادل الى كنزيدوا لهم challenge. اذا مشاهدينا الكرام نروحوا الى فاصل ونرجعوا لكم ونشوفوا شكون الفائز اليوم. اذا التعادل هو سيد الموقف، صح؟ شوية هكا كاش تعادل غادي نعرفوا شكون اللي غادي يربح معنا اليوم في الحصة تاع اليوم Smart Jil. Alors challenge هذا راكم تعرفوه، شفتوه شحال من خطره، est-ce que راكم شايفينه وتعرفوه، فاهمين؟ Est-ce que شفتوه وتعرفوه déjà؟ OK معليش، وانا باش نزيد نفهم حتى المشاهدين يعرفوا واش راح يصرى. عندنا ملعقة وكرات وعندنا bol فارغ، رايح اللي يلعب يرفد الملعقه يوضعها في فمه، يرفد الكره يحطها في الملعقه ويتمشى ديك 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 ويحطها في داخل ال bol. عندكم في ظرف دقيقة ونشوفوا شكون اللي عمر كرات اكثر هو الرابح. ويا درا شكون هو الرابح اليوم؟ يلا شكون يلعب منكم؟ صهيب يلا الى مكانك. سيرين تفضلي الى مكانك. وانا وجمهوري العزيز رايحين نحسبوا لهم ها صوت عالي باش نحمسوهم من 1 ل3 باش ينطلقوا التحدي. أوه. انطلاق. ها يلا يلا هوب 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 هوب. الفريق الاصفر، هاي الاصابة الاولى، الاصابة الاولى للفريق الاصفر. ايه يلا الفريق الاصفر متقدم دائما. اب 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 الاصابة الثانية، اي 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 اي. يلا الفريق الاخضر متاخر، الفريق الاصفر يبدو لي اي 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 اي. معلش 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 معلش، يلا تركيز تركيز، مازال كاين الوقت. ها ها اصابه ثانية للفريق الاخضر. اوبا با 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 با. اي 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 الفريق الاصفر، اي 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 اي. يلا فرصة ليك الفريق الاصفر، فرصة ليك الفريق الاخضر. يلا يلا يلا. اوه اصابه للفريق الاصفر. ها ها يلا يلا روح روح روح. ها اصابه للفريق الاخضر. نعم يلا مازال باقي لك الوقت. يلا يلا يلا. الفريق الاصفر راه متقدم. ها الفريق الاصفر انتهى الوقت، انتهى الوقت. تصفيق عليهم في زوج. اي اي اي. 7 كرات، 5 كرات، الفوز للفريق الأصفر.